صادق اللي عيدت ولبست ثوب جديد رضفت راياتها الخضر في راس العمود افرحي يا صادق اليوم بالعيد السعيد جعلها الله كل عام على لمه يعود مرحبا باللي حضر من قريب ومن بعيد عد ما لاحت بروق وحنت بالرعود صادق اللي عيدت ولبست ثوب جديد كل عام وانتم بخير كل عام وانتم بخير واحمد الله توي ما زان لي بدل القصيد بين ربع بالوفا والكرم دايم تجود يا هل الدين احتراف لكم دايم يزيد بتعاون ما يبي له ثبوت ولا شهود صادق العيدات والبس الثوب جديد أهلا بكم حضورنا الكرام، أهلا بكم في احتفال وملتقى أهالي محافظة ثادق بعيد الفطر المبارك. أهالي محافظة ثادق ومراكزها، يشرفني أن أهنئكم بعيد الفطر المبارك. كل عام وأنتم بخير، تقبل الله من الجميع صالح الأعمال. أهلا بعيد الفطر والإسلام بعد انقضاء عبادة وصيام. أصالة عن نفسي ونيابة عن أهالي محافظة ثادق ومراكزها، شرفت بإلقاء كلمتهم. ويا رب تحفظ مملكتنا من مجوس وصليب، وتعز قايدنا بعزك يا ولي العباد، وتعز أبو سلمان يا من طالبك ما يخيب. أيها الحفل الكريم، أرحب بكم أجمل ترحيب، وكل عام وأنتم بخير. في هذه المناسبة السعيدة باسمي ونيابة عن اللجنة المنظمة لاحتفالات العيد محافظة ثادق، في عهد سلمان الحزم بان الكمال، على العدو سم وعلينا سلسبيل. انهل العادات واهل الحرايب، صادق العيدات والبس الثوب الجديد رضفت